بسند الحر العاملي عن عبد الأعلى بن أعين عن إمامنا الصادق صلوات الله عليه قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس مجلسا ينتقص فيه إمام أو يعاب فيه مؤمن. مجلس أمر عابر. فما تقولون يا أصحاب العمائم لمناصرتكم لهؤلاء المراجع الذين كتبهم بنيت على العقائد التي تنتقص من محمد وآل محمد؟ ما هو موقفكم؟ هذا مجلس عابر، مجلس عابر. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس مجلسا ينتقص فيه إمام أو يعاب فيه مؤمن. أنتم في حوزة الخراء، أعني الحوزة الطوسية التي لا تعرف إلا الخراء الطوسي اللعين. كتب مراجعكم، منهاجكم الدراسي مبني على نقض بيعة الغدير، انتقاص واضح من محمد وآل محمد في جنبات المكتبة الشيعية التي كتبها المراجع الطوسيون اللعناء من الأموات والأحياء، إنهم جميعا على حد سواء. إذا كان الإمام الصادق ينهانا عن أن نكون في مجلس عابر، فماذا تقولون لحالكم؟ ماذا تقولون لحالكم؟ من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يجلس مجلسا ينتقص فيه إمام أو يعاب فيه مؤمن، يعني أن الذي يجلس في هذا المجلس ليس مؤمنا. فماذا سأقول عنكم وأنتم نذرتم حياتكم للدفاع عن منهج أهون ما فيه أن ينتقص من محمد وآل محمد؟ تنكرون هذا؟ برامجي مشحونة بالوثائق والوثائق والوثائق والحقائق والحقائق والحقائق، وأتحداكم أن تنكروا واحدة منها.